ولماذا المذهب الحنفي من المذاهب المعتمدة مع أنه به كثير من المسائل المخالفة للسنة؟ لا، هو طبعا سؤاله خطأ. ليش؟ لأنه حكم على المذهب الحنفي أنه يعني مخالف للسنة، وهذا فيه مصادرة. يعني أثبت أولا أن المذهب الحنفي مخالف وكثير بعد كثير منه مخالف للسنة، هذا كلام غير مقبول. وأنا أنصح الأخ السائل أن يقرأ كتاب رفع الملام عن الأئمة الأعلام لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، ويدرك أن المذاهب يعني لا يتعمد، لا بل لو واحد من العلماء تعمد وقال أنا أدري أن هذا حديث وأنا بتركه ولا أعتبر الحديث مرجع لي، هذا يكفر أصلا، يخرج من الملة. اللي ينكر أن الأحاديث حجة يجب أن يصار إليها، هذا لا يعتبر عالم بل لا يعتبر مسلم. لا يمكن أن نظن بعلمائنا هذا الظن. طيب لماذا تركوا هذا الحديث؟ تركوا لأسباب، إما اعتقاد أنه منسوخ، أو عندهم حديث آخر، أو لم يبلغهم الحديث. أسباب كثيرة تجدها في كتاب رفع الملام وفي غيره، كتاب الإنصاف في معرفة أسباب الخلاف لابن السيد البطليوسي كذلك كتاب قيم في هذا الباب. أما أن تطلق حكم هكذا تقول والله المذهب الفلاني حنفي أو غيره مخالف للسنة، إطلاق يعني ما إطلاق عجيب يعني.